رفاقنا العراقيين قواكم الله. هنا بالعقبه تفلشت عندي طاحونه الاسكانيا، غراض ما لها. هنا يفوت السائق العراقي من يمي، حتى ما يقول له الله يساعدك. يفوت الاردني يوقف هنا وراي لو قدامي لو بهذا ال side، يجيب اكل، يجيب مي، يجيب ما ادري شنو. صار له 3 ايام واقف هنا. يعني صدق لو قالوا الغناء بالغربة وطن. والله اما عرفت هيك ناس وهيك غيره وهيك نشامه، الاردنيين صدق وطن. والله ما حسينا بغربه، عبالك بوطننا، عبالك بالعراق. واحد راح خطيه من العقبة راح لابو العلنده يجيب لي طاحونه ويجي. والله ما اعرفه، والله ما اعرفه، سايق ما اعرفه، طبق سيارته يم اهله وراح، وهسه جاينا بالطريق ان شاء الله. بس عتبي على السواق العراقيين، يفوت من يمه حتى ما يقول له الله يساعدك. يعني بالكذب كلمة التنقال، يعني جاي يشوف سيارته رقمها عراقي ويشوفنا عاطل بالصعده، وصار اليوم الثالث جاي تجي تنزل للتحميل وتطلع ويشوفنا واقف اني.